قرب العام الدراسي سالي ومازال ما وجدتش ال PFE. اليوم غنوريكم ال PFE اللي خدينا به اول مره. test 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 1 2 2. السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا كاملين على خير وبخير. انا ماريا. انا شعيب ومرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم. كما شفتونا نفس ال outfit ديال الفيديو اللي فات، غير باش ما نتعطلوش عليكم، باش نبقاو عندي الوعد. الفيديو اللي فات كان rapport de stage. والفيديو ديال اليوم PFE. كلشي طلبنا على هذا الفيديو، عارفكم غتكونوا محتاجينه. اكيد قلبنا في يوتيوب ما لقيناش، عليه درنا كنبغيو نديرو لكم داكشي معاود، فما غنطولوش عليكم. غنوريكم ال PFE اللي صوبنا حنا تقريبا في عام 2021، اللي خدينا به اول نقطة كانت 1975. يعني كنا team، انا ومنال وماريا، كنا ثلاثة. كنا ثلاثة. هاد ال PFE فاش كنا كنديروا les présentations كانت تقرينا واحد الاستاذة وحضرات لينا في هاد ال PFE، وكانت كتبع معنا les étapes، كيسحب لها هادشي راه كاين بصح. فهمتوا ما اننا خدمنا عليه كانه brand بان réalistique يعني. المهم خليكم معنا. المهم دابا غنشرحوا لكم étape par étape، نمشيو معكم صفحة في صفحة باش نمشيو بنفس الطريقة وبنفس النسق وبنفس les étapes على بركة الله. كما كتشوفوا، اول صفحة عندنا هنا فيها ال présentation ديال ال logo. ال logo هو ماسيليا. ماسيليا هو واحد الاسم امازيغي، كنا اختارينا واحد ال brand ديال الحوايج طابع امازيغي. donc باش كتبداو في ال présentation ديالكم، هي ال présentation ديال اللوغو بالالوان الاساسيه، يعني الالوان اللي اختاريتو ليه. اللون اللي خدينا هو اللون ديال بحال قريب اللون ديال الطين، باش نديروا واحد الربط بين دوك البيوت القديمة الامازيغية اللي كان فيهم داك اللون orange. وال caption ديالنا هي be brave، be free، be special and be yourself. التوجه ديال ال brand يعني شبابيه. كنلاحظوا في الخلفية شنو كاين. قبل ديك التصويره كان واحد الماسك كحل mais ناقص في l'opacité باش ما يركزش على ال détails بزاف اللي كاين لور، ويكون عزل بين الخلفية وبين اللوغو. واللور كاين واحد المقهى كنظن كاين في مراكش، في تصاور ديال الفنانين وسياسيين معروفين مؤثرين. مغربيه. اي، بواحد design pop مغربي، يعني باش داك ال viewer فاش يدخل يكون عنده واحد ال idée اوليه على ال projet. عندنا حتى داك الزليج ديال المغرب. بالضبط. كاين واحد الصينية تما، كاين دوك التريات، كتشوف واخا دوك الناس اللي في التصاور ماشي مغاربة ولكن داخله فيهم اللمسة المغربيه. واهم حاجة كتخدم على الصفحة الاولى، هي اللي غادي attirer الناس، يعني عطيوها وقت واختاروا كلشي بعنايه. ندوزو لل page number 2. كالعادة كنلقاو الفهرس sommaire اللي كيتكون من بزاف les composants اللي غنشوفوهم كاملين في هذه ال présentation. كالعادة كنبداو كل واحد مرقمينو. عندنا l'introduction فيها التقديم، logotype غنشرحوا كل حاجة من بعد، taille minimale، taille، espace vital ديال ال logo، typographie اللي استعملنا اي الخط، les couleurs، gestion sur fond، يعني فاش appliquينا داك اللوغو على في mockups وفي présentation باش يبان réel. les interdits، شنو ما خصكش دير لهذا اللوغو، شنو هما زعما les interdits اللي ما خصكش دير لهذا ال logo. ال papeterie، يعني داكشي الورقي، présentation بحال carte visite، flyer، داكشي الاخر. support terrain، منهم les affiches اللي تيكونوا les stands وكذا. les réseaux، يعني ال social media بخلاصه. l'habillage، يعني habillage véhicule، habillage vitrine، et cetera. les produits، منهم ال products اللي كتنتج هاد ال brand، هادشي كلشي virtuel من وحي الخيال ديالنا. ال packaging، يعني عارفين التغليف. و conclusion كالعادة كما شفنا في ال rapport théorique، يعني الخلاصه. المهم كيكون واحد ال sommaire فيه داكشي اللي غيكون في ال PFE كامل. العناوين المفتاحيه. هنايا كنعرفوا ماسيليا، شنو هي ماسيليا، كتعرف الشركة د ماسيليا، ال brand، كيفاش تا créات هاد ماسيليا، شكون اللي créa هاد ال brand، راه درنا السمية ديالنا، امتى تcréات. المهم كنا كنحلموا بزاف. المهم inspiration صافي، هادشي غير من كتحط ال détails ديال ماسيليا، ودرنا واحد جوج ديال les photos تما في الجناب و les produits ديال هاد ماسيليا، فهمتوا؟ هنا كتلقاو واحد الجين تما ولتحت كاين واحد التيشيرت محطوطين وداكشي. يعني هاد ال page الاولى كتكون تعريف وبدا، كتكون عن ال brand، يعني التوجهات ديالها، فين كاينه، امتى تcréات، شكون les fondateurs، اضافه لواحد الصور مساعدة باش تفهم اكثر التوجه او les services او les produits اللي كتصاوب هاد ال brand. فكرة عامة هذه الان، حنا فكرة عامة باش كندعموا عاوتاني ال cover اللي كان فوق. وكنا درنا حتى les collaborations اللي كانت مع من زعما دارتهم هاد ماسيليا، كنا درنا Supreme، Louis Vuitton، Adidas. حلم، خلاها هكذا كيحلم باش بغات تصاوب شي projet، ديما حلم باش يوصل لاكبر عدد ديال الناس. كان غيدير واحد ديالو à zéro، ما كاينش حدود، فهمتي؟ يعني ما غت limitاش يعني. صافي. انت حر. next step. عندنا page number 2. logotype. logotype كتحاول تقسم داك ال logotype اولا كيفاش جاتك الفكرة ديال داك اللوغو. مثلا كتحاول ت symboliser منين جبتي هاد الفكره. حنا مثلا عندنا هاد ماسيليا، عندنا واحد ال zone ديال ال icône، ديال zone de dessin، شفتوه، هو داك ال icône ديال. Normalement هو حرف Z بالامازيغيه كما كتشوفوا في ال méthode لتحت. وحاولنا ندخلوا في واحد ال box، يعني بحال داك ال box ديال كدير فيه داك ال product ديالك، فهمتي؟ وال zone ديال ال texte هي اللي كتبنا فيها ماسيليا بواحد ال font، وتحت منها عاوتاني ماسيليا باللغة الامازيغيه. الامازيغيه. هذا هو ال logotype، يعني كتحاول تبرز العناصر الاساسية في اللوغو ديالك، اضافه لواحد symbolisation صغيرة منين جاتك ديك الفكرة ديال مثلا ديك اللوغو. كيفاش توصلنا لديك L'état final. بغيت نشرح لهم حتى داك l'arrière-plan اللي مستعملين حنا، فحال واحد ال papier تما مكمش، يعني ضروري تختار واحد l'arrière-plan اللي نفس ال thème، ما تكونش ملونة بزاف، ما تكونش، يعني باش تخلي التركيز على les éléments اللي les éléments اللي عندكم الوسط. Next عندنا la taille minimale وال taille vitale. يعني taille minimale كتعني الحد الادنى اللي تقدر تصغر فيه اللوغو، فهمتوني كيفاش؟ يعني اللي يبقى lisible، حيت كاين شي لوغوات كتبقى تصغرهم عندهم واحد la taille ما تيبقاوش يبانوا، ما تقدرش تحدد اين اللوغو هذا. يعني حنا مثلا taille هنا 1.5 سنتيمتر، يعني هذا هو ال taille minimale اللي تقدر تصغر فيها اللوغو. مثلا في شي conception شي واحد بغى يخدم اللوغو ديالو، هذا هو ال taille minimale اللي يقدر يصغر فيها اللوغو. عندنا l'espace vital. L'espace vital ساهل التعريف ديالو، بحال شي هو l'espace ديال العيش ديال داك اللوغو. انا نبسط لكم كيفاش. راه شفتوا واحد les bordures عندنا، هذوك les bordures عندهم نفس العبار من الجنب للجناب ومن الفوق لتحت. يعني الا بغيتي دير شي texte ولا تدور شي حاجة على داك اللوغو، ضروري تحترم ديك واحد المساحة اللي حنا محددينها تما، يعني واحد المساحة ديال داك اللوغو باش ما يتكومبريساش مع الكتابة ولا مع شي design محيط به. فهمتوني؟ واضحه. عندنا هنايا la page الرابعه، typographie، يعني الخط اللي تستعمل في les alphabets والخط اللي تستعمل في هو. المهم كدير الخط اللي استعملتي كدير. المهم كدير غير واحد العناصر، مثلا حروف ولا caractères اللي كيتستعملوا، هذه basique. انت تقدر تبريزونتي بالطريقة اللي بغيتي. المهم تقدر تكتب A B مثلا وتكتب شي جملة بديك الخط، وعاوتاني تكتب مثلا الف باء وتكتب جملة بديك الخط. المهم تبريزونتي الخطوط اللي خدمتي بهم في ذاك ال design، كانوا جوج ثلاثه، المهم تبريزونتي الخطوط اللي خدمتي فيهم في la conception. كدير السمية ديالهم وكتحط شي مثال كما قال لكم. يعني هذه بسيطة باينه. Basique. Next عندنا les couleurs. Couleurs. Les couleurs تقدر تبريزونتهم بالطريقة اللي بغيتي، لكن اهم عناصر تحترم ليه في les couleurs هو ال hex code، يعني داك الكود ديالهم. دائما اللي كتدخل ال palette كدير شي لون كتبرك عليها كتلقى واحد الكود تيبدا بهاشتاغ، مثلا بيض كيكون 000، كحل FFF. المهم فهمتوني كيفاش؟ والعكس. العكس العكس. العكس ديالهم، انا قلبتهم. يعني ال couleur اللي كخدمنا به داك l'orange اللي مايل القهوي، والبيض اللي هو FFFF كما قلت لكم. Next. هنا عندنا version noir و blanc، يعني كتشد اللوغو كتحطو في l'arrière-plan بيضاء و arrière-plan كحلة وكنشوفو كيفاش غيجي. هذه واحد المراحل من المراحل المهمة في انشاء اللوغو. خص ضروري يكون اللوغو ديالك responsive ويكون كيتادابتا مع اي fond، يعني خصوصا الابيض والكحل، يكون lisible وما فيه حتى شي défaut، يعني الكحل في الابيض والابيض في الكحل. فهمتوني كيفاش؟ ضروري هذا فاش تبغي تاكد قبل ما تلون اللوغو ديالك خصك تخدمو بحال هكا. تشوف. يعني واضحة هذه، ضروري تانتيغريوها في la charte graphique ديالك. وهنا عندنا هذا الموديل هذا. هذا الموديل هذا غير باش نسيباريو، ما يبقاش غير الكتابة والشرح، séparer باش كتزيد تشرح لهم ان هذه واحد ال brand ديال ال clothing، يعني streetwear ديال الحوايج. Page numéro 9 هما les interdits اللي شرحت لكم قبيله. Les interdits هما شنو ما خصكش تعدى فيهم على اللوغو ببساطه. بحال الاولى، الا استعملتي اللوغو في واحد دوك ثلاثة الالوان اللي ضارب عليهم انا بالاحمر، ضروري دير له واحد الكادر بالابيض باش يبان، حيت هذوك الالوان هما اللي مستعملين في اللوغو، حيت درتهم ما غيبانش. L'interdit الثاني، ممنوع تبدل la couleur ديال اللوغو. يعني اللوغو خصو يبقى في اللون ديالو الاساسي. L'interdiction الثالثة هي ما تبدلش ال police، ما تبدلش الخط، حيت الخط عنده علاقة بال brand، يعني يمكنش تبدلو، حيت الا بدلتي مشات الهوية ديال ال brand. يعني ثلاثة les interdits، كاينين كثار، مثلا déclinaison ما تعوجوش، ما تقلبش l'orientation ديالو. المهم كاينين بزاف. هذه بالنسبة les interdits. عندنا la page 10 هي papeterie. المهم هذا عنوان باش كندخلوا لواحد يعني واحد جزء اخر. واحد ال chapitre واحد اخر. Chapitre اخر. اول حاجة عندنا carte visite. بالنسبة لهاد ال papeterie، يعني ضروري كدير les éléments اللي خصهم يكونوا عند ديك l'entreprise فاش تبغي مثلا يلاه تبدا ولا ديك ال brand باش دير اشهار هي لراسها مثلا. هادشي كله عنده علاقة ب la publicité، فهمتوني؟ Papeterie هو الجزء اللي متعلق ب les papiers، يعني الاوراق كما قلت لكم، flyer، carte visite، داكشي الاخر. هنا في الاول كما قلت لكم مريم بدينا ب la carte visite، درنا conception بال thème ديال ماسيليا، وحتى داك ال symbole اللي كتشوفوه بحال السلسلة عبارة عن داك الحرف اللي هو بزاف مسامبليفي بالطريقة ديالنا. ال symbole ديال اللوغو استعملناه بحال شي سلسلة يعني. بالضبط، يعني حاولنا نخدموا بالبساطة باش يبان داكشي زوين، فهمتوني؟ هنا عندنا flyer. هادو ال fashion label tags اللي كيكونوا لاصقين في les produits، التيشيرت فاش كتشري كتلقى لاصقه فيه، اي produit شريتي كتكون. حنا كما شفتوا درنا وحده فيها ال icon وحده فيها السمية كامله، باش توقع الاختيار تقدروا تخدم بهم بجوج. هادشي كنا كله داخل. جبناهم هادو، كنا صاوبناهم. غير ما بقاوش عندنا، كلشي دار السيت. كنا صاوبناهم في l'imprimerie وجبناهم معانا. العنوان الرئيسي التالي اللي داخل في ال présentation ديال اللوغو في des supports réels هو support terrain. support terrain كما كتشوفوا في الخلفيه، les affiches، les panneaux publicitaires. عندنا poster فاش خدمناها، وداك ال thème ديال الياجور، الحيط، وكيفاش هي ملصقه كتبان بحال واحد human gaze. هذاك out of focus اللي دايز بحال هكا، شنو كتسمى هذيك ال shoot بحال؟ motion blur هذاك كيتسمى. motion blur، كتحطها يعني بحال الحقيقيه، زعما هاد ال brand راه كاين. لا عرفتي، دابا انا كنصور لكم هادشي وكنتفكر فاش كنا كن présenter يو. هذه affiche تكون في les stations ديال البواص، غالبا تيكون واحد ال panneau LED وكيلصقوا عليه داك الاشارة. المهم كتشوفوه في الزنقة ديما. في exclusive Amazigh collection، كما شفتوا داك الموديل لابسه تاج امازيغي وفي نفس الوقت ضربه tricot streetwear، فهمتي؟ داك ال mix هنا كي refléter la brand ديالنا، يعني streetwear بلمسه امازيغيه. ديما حاولوا دوك الافكار اللي عندكم، ماشي غير تجيو تلصق اللوغو ديالك فين ما كان، حاول داكشي كامل يكون توصل الفكرة الاساسية اللي بديتي بها من الاول. ديما رجع للور، شوف واش داكشي كيتماشى مع داكشي اللي فكرتي فيه. كان هو هذاك كمل، ما كانش بدل، ما كاينش مشكل. هنا دزنا les réseaux sociaux. les réseaux sociaux دابا في هذا العصر ديالنا مهم من اي brand. هنا donc غندوزو اول حاجة هي خدمنا على واحد ال site ديال ال e-commerce، يعني اللي كيبان réalistique كما كتشوفوا، بلاصة ال shop product swipe لي فوق على الانستغرام. يعني كتشوفوا داك الموديل لابس نيت الليموني، نفس الالوان. ولا جيتي تشوفوا دققتوا، ما عرفتش واش غتبان في هاد اللعيبة لتحت، حتى les likes modifié ينهم بحال des brands دايرين like لهادشي. كما كتشوفوا الفوق درنا فيلا، بيب، لوي فيتون، سوبريم في ستوريات، زعما اللي دايرين لنا follow، دايرين لهم follow. ال détail اهم حاجة كنركز عليها في الحياة ديالي، في اي حاجة كنخدمها ال détail. شي مرات كنكون تندير المونتاج، والله العظيم شي détail ما غيلاحظهمش شي client ولا شي حاجه، ولكن كنبقى ندير ونرجع، شي حاجة ما كتلاحظ. ديما خدم على ال détail. المهم هنا كتستعملوا mockup، فهادشي كامل كتستعملوا mockup. يكونوا المهم réalistiques، تقدر تقادهم انت، تقدر تلقاهم، المهم على حسب، شوف انت اللي بان لك مناسبه. هنا دزنا l'habillage. l'habillage. l'habillage vitrine، habillage في الطوموبيلات كما غنشوفوا، المهم. l'habillage ديال واحد الطوموبيل. هاد الطوموبيل كتستعمل مثلا في la livraison، يعني فيها اللوغو، فيها دوك. طرز ماشي عبثا، واحد ال collection كرسمها واحد الفنان ياباني. ديما كيعجبوني هاد ال caractères كيفاش مرسومين. هنا بحال ديك ال brand درت معاه collab، في نفس الوقت حنا كنديروا له اشهار، ودوك ال caractère هو كيدير لنا اشهار عاوتاني في دوك les t-shirts، غتشوفهم من بعد. يعني بحال درنا واحد la collab virtuelle. هنا عندنا habillage vitrine، عندنا واحد store ديال ال brand ديالنا، داك l'habillage فيها اللوغو، فيها store coming soon، يعني يلاه غادي تخرج على ارض الواقع. لا، كيما تشوف فيترين بنفس الالوان، بنفس ال thème، يعني داكشي متناسق. هنا ندوزو product. products كالعادة كتبدا بال basics. ال basics عندنا فيهم تيشيرت ديال ماسيريا بالطريقة ديال بحال سوبريم، فيه ماسيريا مكتوبة بالامازيغيه، يعني هذاك هو ال icon. المهم انت ديما كتخيل العالميه، كتبيع السميه، هذه بحال هكا كتخيل، ضروري. راه كنقول لك خاصك تحلم. حتى فاش كتكون كت présenter مثلا les profs، خاصك تكون كتهضر بحال هكا وتهضر ومتحمس، فهمتي؟ هما باش كيعيشوا معاك، ماشي تبان انك راه هاد الشيء راه ماشي بصح والو. تعيش راه بصح، راه درنا collab مع هادو ومع هادو. درنا اللي درنا. باش تخلي بنادم تا هو يامن بالفكرة ديالك. يعيش معاك. وهنا درنا ماسيليا x ماوي سويت شيرت، يعني واحد ال collection كما شفتوا عنده في الظهر تما، mixينا ال design ديالو مع ال design ديال ماوي، فهمتوني كيفاش؟ عندنا واحد ال basket، واحد sneakers، يعني réalisé par ماسيليا، collection ديال 2020 2021، كدير العام مثلا. تخيليه هذه. كما شفتوا راه فيها الالوان ديال اللوغو. وفيها حتى اللوغو الوسط، شفتو مزيان؟ فيها اللوغو الوسط. راه شتي داك ال icon ديال ال Z بحال السلسله، راك شفتو هو ركزوا في ال espace الابيض، راه شو خدمنا عاوتاني بنفس ال thème، يعني حاول تقلب على ال perfection في ال simplicity، less is more، خلاها الدكتور والاستاذ سيرا. packaging، يعني packaging شنو غيكون فيها؟ باينة من العنوان، هي باش كت livrer السلعة للناس. اول حاجة عندنا هي ال mailer box. هذا ال mailer يعني box هو اللي كيتصيفط فيه السلعة لل client. كتولي كتشاف، كتعرف. ديال livraison. صافي. next عندنا ال parcel اولا sac d'expédition ال international، فهمتوني كيفاش؟ international، ولكن غالبا فاش كتوصلك شي حاجة international تكون بحالك. عندنا هاد ال bags هادو ديال تاهما ديال ال shopping. اخر حاجة هي la conclusion، كما في ال rapport théorique اللي شرحنا في الحلقة اللي فاتت، كدير فيها كاع les détails اللي كانوا في هاد la charte، شنو استفدتي، شنو les techniques اللي تعلمتي في. في هاد الاعوام اللي قريتي في ال centre ديالك ولا في l'école ديالك، وكتشوف وكتقول كدير فيها الغرض من هاد la charte وشنو بغيتي تبين فيها. هادشي اللي كاين بخلاصه وبعجاله، ابدعوا. هاد المثال اللي كنعطيكم اليوم حنا proud به، حيت كنا خدمنا في 2021 وخدينا عليه النقطة الاولى، لكن دابا حنا فاش كنشوفوه بحال شي référence قديمه. يعني دابا حنا حاليا نقدروا نخدموا ولكن بشي طريقه اخرى. عطية وقت وخدم عليه بحب، حيت فاش غا développer عام على عام كتزيد، ضروري كتطلع في ال niveau، كتشوف ديك الخدمة ديالك وكتحللها وكتحاول تعالج بزاف الاخطاء مثلا درتيهم فيها، والعام اللي مورا والعام اللي مورا. وشوف شوف ولا شوفي، خدموا خدموا وابدا فيه، ما تقولش لا انا صافي غير هذا نسربي دغيا باش هادي صافي راه انا ناجح. ولا تشري مع عند شي واحد واجد عاود. هادي فرصه، والله الا فرصة غتبقى لك حياتك كاملة تقول هذاك ال PFE كنت خدمتو، هادو les étapes اللي خدمت فيه، وانت غتبقى مفتخر براسك. يعني انا وما شعيب ومانا كنا كنقولوا ان شاء الله فاش نخدمو ونديرو فلوس وهذا ال brand هذا نخرجوا على ارض الواقع ونديرو شي شركة كبيره. هاتي كنا كنحلموا. ماشي كنا، انا باقي مامن. حتى شي حاجة مرحبا، شي مساعدة مرحبا، بالعكس حنا كيعجبنا الحال نعاونوكم ونفيدوكم بداكشي اللي عارفين واللي دوز. ما تنسايش like، share، subscribe. وت partager الفيديو مع صحابك وصحاباتك. وشي دعيوه من القلب مع خوتنا الفلسطينيين. الله ينصرهم. الله يكون معاهم. الاحداث وعمرك تعتاد المشهد، من اعتاد قد خان. هادشي اللي كاين، واللهم انصرهم وانصر جميع المسلمين في اليمن، فلسطين، الاردن، العراق، فيما كانوا. تهلاو في راسكم، سلامه، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. Very soon.